أعزائي المشاهدين محبي برنامج شباب بنات، مهرجان واسع يقيمه المدرسون والأساتذة من الجامعات الأهلية الموجودة في إقليم كردستان. هذا المهرجان يتناول حرف وفلكلور وأعمال يدوية من قبل الطلبة. تابعونا في هذا التقرير. نتمنى للطلاب مستقبل مشرق في كردستان العراق، وبصراحة هناك مهارات وإبداعات كثيرة في هذا المهرجان، حيث شفنا الأعمال اليدوية من قبل طلاب، وهناك جهود أيضا من قبل المعلمين والمدرسين همنا. اليوم هذا المهرجان الذي نراه بأسلوب رائع، هناك حرف يدوية وهناك أطفال اللي يقدمون هذه الأعمال الذي نراها بأعمار ليست بالصغيرة وإنما أعمار كبيرة. أنتم كيف تقيمون هذا الدور لهذا الطلبة، وما هو الهدف من إقامة هذا المهرجان، الرسالة التي تودون أن توصلوها للعالم؟ بالنسبة لهذا المهرجان، احنا مهرجاننا السنوي الربيعي، كل ربيع نفتحها لمدارسنا من الروضة لحد الإعدادية، يعني يشمل بها الابتدائية والمتوسطة الثانوية. وإحنا نهتم بجانب اهتمامنا النواحي العلمية دراسة، ونهتم بالفعاليات اللي غير صفية لا صفية، منها فعاليات اللي تشوفوها الأعمال العلمية اللي مسوينها الطلبة، والأعمال اليدوية والأعمال الفولكلورية والفنية. تميز المهرجان بتنوع الأعمال التي قدمها الأطفال، فمنها كانت أعمال يدوية وأخرى فعاليات عن الفلكلور الكردي القديم، مما يساهم بتعزيز الثقافة لدى الأطفال. لبرنامج شباب وبنات، حمزة عثمان، الصومرية، أربيل.